قصيدة عن لسان حال امرأة أرادت أن تزور الإمام الحسين عليه السلام، فقالت: شقد قريب علي بس دربك بعيد، كروة ما عنده زرت من بيتي. الله. وشرد اثوب لك وانا اللي بجيوب جوع، قمت اثوب لك نفس من ريتي. الله الله. أربعة انطيت وقلت يمكن قليل، وروح أعاتبها وقلت شنطيتي. كسر ظهر الضيم ردت انا استراح، والوقت مولاي ذب عوجيتي. الله. إن كنت ترجي املك. الله. كسر ظهر الضيم ردت انا استراح، والوقت مولاي ذب عوجيتي. إن كنت ترجي املك يا حسين، والرقية ثوبت ترجيتي. الله الله. إن كنت ترجي املك يا حسين، والرقية ثوبت ترجيتي. بعت كل شي العوز ما خلالي حال، بس وحقك ما بعت بوشي. الله الله. بعت كل شي العوز ما خلالي حال، بس وحقك ما بعت بوشيتي. شنو عندك؟ قلت صورة للحسين، من قابلها ترد عافيتي. شنو عندك؟ قلت صورة للحسين، من قابلها ترد عافيتي. واعتنيت صورتك خاطر ازور، اخاف عني تقول شو ما جيتي. الله. الله الله، موفق حبيبي.